Bonjour à tous, aujourd'hui on va voir un cours détaillé sur le langage XSLT. Alors premièrement, on va commencer par la définition d'XSLT. XSLT, c'est un langage qui permet d'appliquer des règles de transformation alors le document XML donné en entrée et de générer en sortie un document HTML ou une autre forme. C'est-à-dire, du coup, là, on a le document XML en entrée. Puis, on appliquer des règles de transformation pour générer la sortie un document d'une autre forme, HTML ou bien une autre forme à حسب le besoin ديالنا. OK. بالنسبة le principe de fonctionnement ديالنا, c'est que la transformation XSLT كتسمى une feuille de style. علاش؟ لأن كيف كتعرفوا راه كيكون عندنا ان دوكيمون XML لو فات من نمشي من دوكيمون XML لواحد الدوكيمون عنده فورما اخرى هذيك كتعتبر une feuille de style. و لو فونكسيونمون ديالها هو اننا تنستعملوا دي ريغل باش نترانسفورمي هذاك لاربر سورس XML en un arbre résultant اللي هو مثلا HTML. الوغ احنا في ليكا ديالنا غادي نتعاملوا غير مع HTML, يعني كيفاش هاد الدوكيمون XML نحولوا en HTML. D'accord. بالنسبة la structure de feuille, la structure d'une feuille de style XSLT. Alors, قبل غادي ندير واحد لا كومباريزون. بالنسبة للناس اللي فاهمين الشيما غتجيهم سهلة باش يحفظوا لا ستركتور ديال لو دوكيمون XSLT لأنها بميم برانسيب. دونك لا ميم شوز حتى في لو دوكيمون XSLT ديالنا تيكون عندنا ان دوكيمون بالاكستنسيون .xsl ابري تنشدوه حتى اللي هو مع لو دوكيمون XML, يعني بحال الشيما. بالنسبه فاش نكونوا خدامين في داك لو دوكيمون XSLT اول حاجه تنبداو بلو برولوغ اللي تكون فيه بلا فيرسون تيكون فيه لونكوداج. انsuite تا هو عنده ان اليمون راسين اللي هو xsl2.stylesheet كيكون عندنا xml ns2.xsl كنحط فيه ليسباس دو نون اي بي يعني ما بين هاد لا باليز xl2.stylesheet و ouvrante et fermante تندير لا ريغل دو ترانسفورماسيون. الا مشينا للشيما في العود ما تكون عندنا xsl2.stylesheet تلقاو xs2.schema و تيكون عندنا حتى هو ليسباس دو نون ديالو اي بي يعني نابليكي لي فاكسيون ديالي. بالنسبه لهاد xslt à chaque fois نبغي ناخذ une instruction من هاد ليسباس دو نون il est obligatoirement تكون préfixé par xsl بحال الشيما فاش كنبغي نديكلاري شي اليمون ولا شي اتريبيو ولا شي تيب من هاد ليسباس دو نون تمشي تنستعمل xst. دونك لو ميم برينسيپ مع xslt, يعني لا ستركتور ديال الشيما presque la même, يعني il est similaire مع لا ستركتور ديال xslt. Ça marche. D'abord, je vous la liaison d'une feuille de style XSLT avec un document XML. يعني soi-disant عندنا داك le document XSLT ديالنا صايب وكلش et puis بغيت ندير ليه la liaison مع le document XML ديالي. il suffit باش نطابي هاد لو كود هذا. الا اللي شاف هاد لو كود هذا غادي تفكر la liaison ديال HTML مع CSS, يعني حتى هي سيميلار. دونك هنا عندنا XML stylesheet كنحدد في لاتريبيو تيب كنحدد text /xsl وفي href كندير لو شومان ديال هذاك لو دوكيمون xsl. دونك هذه هي لا ليزون, هذا هو الكود اللي كيمكننا باش ندير لا ليزون مع واحد لو دوكيمون XML ou XSLT. ensuite غادي نشوفو فورما دون ريغل دو ترانسفورماسيون. alors باش نكون خدامه في لو دوكيمون XSLT ديالي و تنديكلاري ليليمون راسين جوست ابري داك ليليمون راسين تنديكلاري هاد لا فاليز هادي اللي هي كومبليت عندها لاتريبيو ماتش اللي كنحدد فيه لو موتيف و يعني ما بين هاد لا باليز اوفرونت اي فيرمونت تندير لي زاكسيون ديالي. الا جينا نشوفو لا تومبليت شنو هي. بالنسبه لا تومبليت هي واحد فورم دو ترانسفورماسيون, يعني سي ان موديل concernant l'attribut match, يعني هي واحد une expression اللي كتيدونتيفي ليا les nœuds ديال le document XML ديالي qui sont concernés par la règle et sur lesquels il faut appliquer une action. C'est-à-dire في l'attribut match تنحدد les éléments qui sont concernés par la transformation واللي عليهم غادي نابليكي l'action. بمعنى الا كان عندي واحد لو دوكيمون XML ياك انا داك لو دوكيمون XML ما بغيتش هو كامل ابليكي لي لا ترانسفورماسيون, بغيت غير من واحد لا بارتي حتى الاخر. دونك هذيك لا بارتي راه يعني نورمالمون يعني ملي كنقول بارتي يعني بغيت من واحد ليليمون. دونك هذاك ليليمون تنحدو هنايا هو اللي كتابليكي, يعني هو اللي كتكون كونسيرني عليه هذيك لا ترانسفورماسيون. ça marche. par contre الا بغيت لو دوكيمون XML ديالي كامل دونك في هذا لو كا تنستعمل لو سلاش, لان هذا لو سلاش هو اللي تيحدد ليا ليليمون راسين et tous les sous éléments ديالي.
ça marche. D'accord. Donc نعاود نذكر بان هاد لا باليف هادي كتكون جوست ابري ليليمون راسين، يعني اون فوا نديكلاري ليليمون راسين في لو دوكيمون اكس اس ال تي ديالي كنتبعو بهاد لا باليف هادي. اي بوي هنا في لاكسيون دونك كنبدا بلي ترانسفورماسيون ديالي على حساب لو بوزوان. ensuite غادي نشوفو quelques باليف اللي هما très importants باش نخدمو فيهم بزاف في لو دوكيمون اكس اس ال تي، اللي هي لا باليف اكس اس ال value of عندها l'attribut select. Alors le rôle ديال هاد لا باليف XSL value of ou bien هاد l'élément هذا هو انه qui me permet de sélectionner un élément من واحد لو fichier XML باش نتريتيه في واحد لو fichier XSLT. يعني هو اللي تيعاوني باش نهز هاد l'élément هذا من الدوكيمون XML ونتريتيه في لو fichier XSLT. par contre هاد l'attribut select هذا تيحدد ليا le chemin d'accès vers la balise XML souhaité. c'est-à-dire يعني هنا كندير واحد نورمالمون هاد في لاتريبيو سيليكت كنستعمل دو روكيت اكسباد. لو روكيت يعني هذيك اللونغاج اكسباد يعني باقي ما قريتوه، مي ان شاء الله غادي نديرو في لا فيديو سويفونت وغيكون تاو عليه كو ديتايي. alors هاد ليكسباد نورمالمون تنستعمل دي روكيت تنباركوري بهم لاربر ديال الدوكيمون اكس ام ال ديالي. يعني تيكون عندي ان دوكيمون اكس ام ال ديالي بغيت واحد ليليمون بيان ان اتريبيو كون في ان اليمون اي انسي دو سويت، تنستعمل واحد لا روكيت اللي كتسيليكسيوني لي داكشي اللي بغيت. ça marche يعني لو ميم برينسيپ. هنا تنستعمل واحد روكيت اكسباد باغ اكزومبل هنا دايره بيرسون سلاش نو. هذا شنو تيعني؟ هذا تيعني هو انني تنسيليكسيوني لي نو اللي هما سوز اليمون ديال ليليمون بيرسون. يعني بحال في الدوكيمون اكس ام ال ديالي عندي ليليمون بيرسون اي كوم سوز اليمون فيه كاين نو. ça marche. ensuite غادي نشوفو لا باليس XSL for each عندها l'attribut select هو. دونك دابا حنا فهمنا l'attribut select ديما تندير فيه دو راكيت اكسباد تنحدد فيهم يعني لو شومان ديال لي باليس XML سويتي باش نتريتيهم. concernant هاد لا باليس for each هي واحد لا بوكل اللي كتريتي ليا لو نو XML كي لوي سون سومي. علاش؟ لان في الاكس اس ال تي ما عنديش هذيك لا بوكل اندكس اللي كتقول لي فور اي غادي يمشي من هاد الحاجه هذه حتى لهاد الحاجه. نو يعني فور ايتش داكشي اللي عطيتها في لاتريبيو سيليكت هو اللي كتبقى تبوكلي عليه. بالنسبه لو شومان اكسباد لوي فورني دون سون اتريبيو سيليكت يعني هنا تنحدد لو شومان اكسباد يعني تنحدد لا باليس اللي ليليمون اللي غادا تبقى تبوكلي ليه. وبالنسبه لو كود اكس اس ال تي انكادري بار هاد لا باليس هادي غادي يكون ابليكي سور شاك اليمون فيزيتي ستادير ليليمون كورون. بالنسبه لهاد لو كود اكس اس ال تي هو محدده انايا بار دي بوين. هنايا باغ اكزومبل لنفرض انا عندي هنا كندوي على لي بيرسون اللي عندي في لانوير ياك. لنفرض هاد لانوير هذا فيه 3 بيرسون، يعني هاد لا بوكل غتبوكل على البيرسون الاولاني البيرسون الثاني البيرسون الثالث. وكيف كتعرفوا في لا بروغراماسيون فاش ندير بوكل راه تنتبع بواحد الكود، يعني اشاك فوا نتايا تبوكلي لي على هاد ليليمون ابليكي لي عليه هاد لاكسيون هادي وبيان هاد لو كود هذا. فماش alors هاد لو كود هذا غادي يكون ابليكي على شاك اليمون فيزيتي. هاد اليمون فيزيتي تنقصد به اليمون كورون اللي هو بيرسون في هاد ليكزامبل هذا. يعني فاش انت غدوز على البيرسون الاولاني يعني تريتي لي هاد لو كود، البيرسون الثاني تريتي هاد لو كود اي انسي دو سويت. ça marche اوكي. ensuite غادي نشوفوا واحد ليكزامبل اللي غادي نحاولوا يعني نجسدوا فيه كاع هادشي اللي ذكرنا دابا كون باليس XL value of for each and so the suite. بالنسبه للامتحانات ديال فان فورماسيون التمارين تتعطاو بحال الشكل هذا. يعني تعطيك واحد لو دوكيمون اكس ام ال وتيقول لك هاد لو دوكيمون اكس ام ال بغيت تكتب ليه لو دوكيمون اكس اس ال تي ديالو ولا الشيما ديالو ولا دي تي دي. دونك بحال هكا تيكونوا التمارين. ولا تعطيك لانفيرس تعطيك اما شيما ولا دي تي دي ولا اكس اس ال تي وتيقول لك غتصايبي ليه لو دوكيمون اكس ام ال. بالنسبه للكا ديالنا حنا غادي نشوفوا كوم كوا عندنا دوكيمون اكس ام ال وهو غادي نصايبوا ليه الاكس اس ال تي ديالو. دونك نيت هذه فرصه باش نديروا واحد لا ريفيسيون على لا ستركتور ديال الاكس ام ال. اول حاجه قلنا كيبدا بليليمون راسين. دونك ليليمون راسين قلنا كتكون فيه لا فيرسون تكون فيه لونكوداج. من بعد هنا عندنا هاد لو كود اللي تيبين ليا بانني عندي واحد لا ليسون ما بين الاكس ام ال وما بين لو دوكيمون اكس اس ال تي. دونك راه لاحظتوا كندير اكس ام ال ستايل شيت في التيب وفي تنحدد لو تيب اكس ال وفي لاشريف كنحدد لو شومان ديال هذاك لو دوكيمون. من بعد كوم اليمون راسين عندي انوير. هاد انوير كوم سوز اليمون عندي بيرسون.
هاد البيرسون كوم دي سوز اليمون فيه كي نون برينون تليفون. يعني البيرسون الاولاني سميتو حجار هند، بالنسبه للبيرسون الثاني سميتو الوفي معاذ، حتى هو بلا ميم دوني نون برينون تليفون. الوغ ان كونكليسيون عندنا واحد لانيير فيه دو بيرسون حجار هند معاذ الوفي. دونك اون فا اسايي هاد لو دوكيمون اكس ام ال نصايبو ليه ليكس اس ال تي ديالو. اوكي دونك فاش كنمشيو ليكس اس ال تي حتى هو كيف قلنا كيبدا بان برولوج كتكون فيه لا فيرسون لونكوداج، من بعد تندير ليليمون راسين ديال ليكس اس ال تي اللي كيبدا ب اكس ال دو بوين ستايل شيت اكس ام ال ان اف دو بوين اكس ال تنحدد فيه ليسباس دو نون، و جوست ابري ليليمون راسين قلنا تنديرو هاد لا باليس اللي هي تمبليت ماتش. هنا درنا سلاش بمعنى جو في تريتي لو دوكيمون اكس ام ال كامل، يعني لا ترانسفورماسيون va être appliquée على لو دوكيمون اكس ام ال كامل. نورمالمون في الامتحان شنو تيقول لك؟ يعني هذاك لو دوكيمون اكس ام ال يعني tu vas le transformer لواحد لو دوكيمون اتش تي ام ال ياك. فاش انت غتحول لو دوكيمون اتش تي ام ال تيقول لك هذوك لي دوني بغيتهم يكونوا عندي في ان تابلو. نورمالمون ان تابلو باش لي دوني بيان سور يكونوا بيان ستركتوري، ميم سي هما ما يقولش لك ان تابلو سي مي باش تحطهم حتى في ان تابلو باش داكشي يكون ستركتوري سا مارش. اوكي دونك طونك عندنا لاش تي ام ال كنمشيو عادي، يعني لي فانستركسيون تنخدموهم في لاش تي ام ال غنخدموهم في ليكس اس ال تي، ما كايناش شي ديفيرونس كبيره. كنبداو اول حاجه بلاش تي ام ال، نقدر ندير الهاد الا بغيت نقدر ما نديروش، يعني الهاد اللي كتعرفوا في لاش تي ام ال هو اللي تنصايبو حتى هنايا. من بعد تنمشي تندير لا باليس بادي، من بعد تندير لا باليس تابل. لا باليس تابل لان قلنا غنستعملو ان تابلو. هنا تندير لاتريبي بوردر سي سبيسين سي بيدين سي دو سبيس، يعني لي ساتريبي ديال لاش تي ام ال كنخدم بهم هنا. اوكي بالنسبه للين الاولانيه دائر غيكونوا فيها 3 كولون، غيكون فيها النون برينون اي نيميرو دو تليفون. هاد لا لين هادي شنو كتمثل ليا؟ كتمثل ليا غير لون تيت، يعني بيان سور ان تابلو راه تيكون فيه ان نون تيت فيه 3 كولون، لا كولون الاولانيه نون برينون اي نيميرو دو تليفون. ça marche. دابا عاد هاد الطابلو هذا غنعمرو بلي دوني اللي عندي في لو دوكيمون اكس ام ال. اوكي انا في لو دوكيمون اكس ام ال عندي داك لانيير ما فيش غير بيرسون واحد، فيه دو بيرسون. الوغ فاش تيكون الامر كيتعلق بدو بيرسون او بلوس، يعني ما كيكونش كيتعلق غير بحاجه وحده اون جينيرال، هنا جو سوي اوبليجي باش نستعمل اون بوكل ça marche. لان مثلا في الامتحان كون عطاكم غير بيرسون واحد تقدروا ما تستعملوش بوكل، ولكن طونك عندي يعني دو بيرسون ولا اكثر هنا جو سوي اوبليجي باش نستعمل لا بوكل. اوكي دونك كنمشي كندير اكس ال دو بوين فور ايتش في لاتريبي سيليكت كنبوكلي على شاك بيرسون عندي في لانيير، دونك كندير انيير سلاش بيرسون ça marche. هنا غندير تي ار، بالنسبه لهنا غندير لين وحده. علاش؟ لان هنا عندي البوكل كدور، فاش غيوصل البيرسون الاولاني غيتريتي لي هاد لو كود هذا، غيدور البيرسون الثاني غيتريتي هاد لو كود هذا انفي دو سويت. اوكي دونك هنا قلت لي اكس اس ال فاليو اوف سيليكت ات ايغال نون، بمعنى قلت لي فاش غتدخل البيرسون الاولاني جيب لي لو نون ديالو حطو ليا في هاد لا كولون، وجيب لي البرينون ديالو، وجيب لي النيميرو التليفون ديالو. غيدوز البيرسون الثاني غادي يجيب لي دوني وغيحطهم في لي كولون اي انسي دو سويت. اون فوا تنكمل من لا بوكل تنسطاب البادي لاش تي ام ال كومبليت ستايل شيت وتنكون كملت لو دوكيمون اكس اس ال تي ديالي. اي كونسيرنون الريزولتا غادي يخرج لنا بهذا الشكل هذا. يكون عندي ان تابلو فيه لون تيت نون برينون نيميرو تليفون، وبالنسبه هاد لي دوني هادو جايين من لو دوكيمون اكس ام ال ديالي ça marche. غادي نتوقف حد هنايا باش ما نطولش عليكم في لا فيديو، و pour les autres possibilités de langage XSLT غادي نشوفوهم في لا فيديو. et concernant le cours راه تقدروا تلقاو في لا ديسكريبسيون، يعني الناس اللي بغاو يعاودوا يديروا واحد لا ريفيزيون. دونك نتلاقاو في لا فيديو suivante ان شاء الله.